تفتح الجلسة. لك شو عاملين لي قهوة هون انتو؟ شو هيك؟ يلا يا الان نزل على الصندوق وحاجة تروح وتجي. لحظة لحظة يا زميلنا، رجعنا محل، في حدا، كل واحد يقعد محله. حاج امين اقعد محلك. فينا نعرف بس مين غير الغايب بعذر؟ فينا نعرف مين غايب بس؟ بس ما رفعتش ايدك بديش اعطيك. دولة الرئيس يا نديم، بالنظام، بالنظام دولة الرئيس. مش نظام يعني. وزع اوراق دولة الرئيس. لك فيك ترتاح. شو هيك؟ ما بيخلوك تحكي داخل الحزب الكتائب، بتيجي بتحكي هون؟ صحيح. هلا كلكم عارفين هالاسئلة وهالاجوبه، كلكم عارفين. وحياتك مش عارفين. لا، كل علامة غير الاسم فلان فلان، مثل ما قلت وقت انتخاب رئيس المجلس نبيه بري بس. دولة الرئيس بس ما بكرة. هيدي عرف. نحن هيدا عرف عرف. كلك طمعان فيها شيء؟ لا مش مش طمعان. 85. 85 85. بدنا واحد، شفنا اذا حدا بيفوت. بدنا واحد يا جماعة، خلي حدا يفوت. ما عم نسمع، قرب على الميكرو. حاضر. انت بتعمل فينا هيك. عم بقول لك حاضر، شو قلت انا؟